السلام عليكم الخوت صحاب ديال العرب ايطاليا، كيف دايرين؟ لاباس عليكم؟ وبغيت نقول لكم راني توحشتكم وكنعتذر على هذا تاو على هذا الغياب تاو اللي ماشي عن طاقتي انا ولبعض الظروف الصحيه. هذا هو علاش. وبغيت نقول لكم رانا توحشتكم، وان شاء الله غنوعدكم بان هذا الاسبوع ان شاء الله غادي نديروا لايف ونخليو غير لايف بينا ما بيني وبين لي فانس وكي دايرين وفين واصلين وملاحظات، وهذه اللي غادي ندير. اول لايف غيكون على هذه الطريقه. اليوم الخوت بعيدا عن القضيه ديال الميلودي، لان القضيه ديال الميلودي ولات فيها نفاق ولا فيها كذب ولا فيها حلوف ولا فيها بزاف ديال المسائل اللي من مصدر موثوق سمعت بان السي عزيز ولا في الليل كيدير فيديو الاصدقاء ديالي المتضامنين كنحبكم كنموت عليكم كذا، والغد كيمشي يريح مع عينين ثلاثه في القهوه. يعني الا كانت هاد المسائل هذه الا جاتني على شي ادله انني غادي ننشرها وغادي نوجه ليه بلسان ديال 13000 فانس اللي عندي رساله ان شاء الله من عندكم نوجهها ليه. يعني انتظروا، لان غادي يجيوني التصاور هذه بانه مريح هو وامين والميلود شيكون ريح با ماشي مشكل نهاني الله يا ودي با هذاك، ولكن تنوض تريح مع مرته في الليل درنا لايف قلنا نهار دايره ليا شريط زوير وهذه لا. هاد المسائل ما نقبلوهاش. حنا وقفنا معاك وتحدنا معاك ووصلناك، ولكن باش توصلت لمورت مترقروده لا ما غاديش ندوي فيك اليوم، مي غادي نجيب الدليل ونهضر معاكم ان شاء الله. وإلا جاب الدليل غيكون لايف على هذا الشيء نيت نهضروا على مسائل ديالنا حنا شخصيه وما بينه وبين لي فانس ديالي، نشرح لهم الغبور علاش وهذه، ونتذاكروش على قضيه الميلود هذه من جهه. اليوم الخوت غادي نهضروا على قضيه حمزه مومبيبي اللي حتى هي ولات قضيه راي عام وفاتت المغرب ولات في فرنسا حتى هي كذلك، وواحد الجمعيه حقوق الانسان في كندا حتى هي دخلت فيها. يعني القضيه ولات راي عام. اليوم انا ما متبعش القضيه ديال مومبيبي صراحه من الاول، ميم اللي دخلت لها الاخت دنيا باطمه صاحبه الوسامين ما عجبنيش الحال، وبحال كنت كنتظر لها لانها دير شي حاجه، لان هي دارت بحال هذه البوليس خلات الفن وبركتها هذه المعيوره انا افيري اختي ابا ميتي مالك لهذا الحال هذا بعد. يعطاك ربي المال يعطاك ربي كل شيء، ولكن ربما ربي كيسد عينه على بزاف د الحوايج، ولكن ملي كتوصل لانك تفرتك الشمل العائلات لا ربي حتى هو غادي يجازيك ان شاء الله. الور اليوم بعد ما سمعنا بان القاضي عطى صراح مؤقت للاخت دنيا باطمه صاحبه الوسامين، وهنا كنأكد على الوسامين واختها، وغرامه ماليه ديال 40 مليون 30 ليها و10 لختها، عطاها بصراحه مؤقت. حنا هذه القضيه ما عجبتناش، كما تعاقبوا الاخرين تعاقب حتى هي، وهو ماشي عطى البراءه عطى صراحه مؤقت، ولكن حنا بغينا نوصلوها الا كانت خاطئه فعلا، وانتم انا جايب لكم واحد الدليل خطير باش تسمعوه وتردوا عليه في لي كومونتير ان شاء الله. واللي شاف هذا الفيديو يبارطاجي. هذا اللي غادي نعطيكم دابا التسريب ديال المكالمه الوحيده اللي كتوضح وكتبين بان الاخت باطمه عندها علاقه بحساب حمزه مومبيبي، وربما غادا تكون هي من المؤسسين ديال هذا الحزب هذا. يعني غادي تسمعوا هذه المكالمه هذه وجاوبوني، وغادي نديروا غادي نكملوا الموضوع ان شاء الله تتسالي. نشوفوا هذه القضيه ديال السي حمزه مومبيبي، لان دابا عاد عرفت عائلات شتوا دريات هربوا من ديورهم على قبل الابتزاز، موظفين فنانه كبار خلصوا ديال كتشدك كتصورك ولا كدير تصورك كذا وهذا وتصيفطك تصاور تعطيني 40 مليون تعطيني 50 ديال. يعني هذا هو الحزم، هذا هو المشكل الكبير ديال حمزه بومبيبي. يعني حطم عائلات وحطم شابات وحطم شبان وحطم موظفين وكذا ودكاتره وكذا وكذا وكذا. يعني الله يرحم لكل الوالدين. الا كانت باطمه حتى هي ماشي من المؤسسين ديال هذا الحزب او كترأس هذا الحساب او كتمول هذا الحساب هذا، كنطالبوا من العداله انها تاخذها كمواطنه عاديه وتدخلها للمدرسه عند جلامور والسيمو البشير والثلاثه الاخرين المتهمين. الان غنخليكم الاوديو، تصنتوا الاوديو، وكنطلب من الجميع اللي سمع الاوديو بارطاجي. هذا راه ولا مشكل كبير، وكما تحاكموا الاخرين بغينا باطمه تحاكم. هذا هو اللي الكل اللي سمع الاوديو هذا يتبارطاجيه. الله يرحم لكم الوالدين، والسلام عليكم. نخليكم دابا مع الاوديو. السلام عليكم. الدنيا كانت تما
كان عندها مشكل ليه كانت تما تعاود شي نقول لك من بعد، حيت الهضره طويله من بعد نعيط لك ونقول لك كلشي. دابا هي خاصني نبدل نمرتي، ندير النمره ديال الاخر وان شاء الله نهضر معاك. تعيشها ما تشداتش ما تشداتش. ياه انا ما لاحظتيش ما بقى حتى واحد كيعيط ليها، راه هذا هو السبب. راه كانوا كيعيطوا ليهم على مقابل الابتزاز، كيبتزوهم. هو مدير الفندق علاش ناضوا ليه داك النهار؟ حيت 3 حفلات اللي ما عيط ليهاش، وهما كانوا كيهضروا معاه تيتفاوضوا معاه تيقولوا ليه يا اما تعيط لي يا اما تشوك، يا اما تحضر يا اما تشوك، وكياخذ هو الاخر البورسونتاج ديالو. فهمتيني؟ ملي ما بقاش كيعيط ليها في 3 ديال الحفلات ناضوا شووه. دابا يقدروا تبقى تبان، ولكن غادي تبان غير اللي عطات الفلوس. كتعطي الفلوس وتطلع تبان ولا تقدر دير دوك الفيديوهات المفبركه اللي كانت تدير، كتبقى دير راسها كتغني في واحد الحفله وهي راه جايبه واحد الفرقه حداها كتغني ودايره راسها سيلفي فيديو، زعما راني جالسه تغني في واحد الحفله في واحد العرس وراه كاين لا عرس لا والو، داكشي كله مفبرك. تقدر ترجع دير داكشي دابا، تقدر ترجع دير داكشي كانت تديرو في الخليج، تقدر دير راسها زعما راه خدامه في القصارات وداكشي، ولكن الحقيقه ورا حتى حد ما بقى عيط، حيت صافي داك اللي كان كيبتز واللي كان تيضغط عليهم وغنشوه لكم الماركه ونقول لكم نتوما دايرين الكاميرات في الاوطيل وانتوما ما بقاش داكشي صافي. فهمتيني؟ دابا ما بقاش صافي، كلشي تورق، كلشي بان، كلشي وسميت هاد الجوجرات صافي، راه ما بقاش دابا بقى والو. اش عيطوا لها؟ شوفي انا ماشي كنبرأها، لا، سكينة عندها يد، ولكن انا تنهضر لك على الدور ديالها في العصابه، ما كانش دور كبير. هذيك ملي كانوا شوفي اي مافيا في العالم عصابه شنو تدير؟ كتحط لك واحد 3 ولا 4 ديال الناس واجدين، كتحطهم باش النهار اللي تنوض النوضه كيزيدوهم من العافيه، كيزيدوهم كبش. فهمتيني؟ باش تبقى العصابه سليمه. هذه راه فين ما مشيتي تلقايها حتى في السياسه. السيده ضحكوا عليها وبقاو كينفخوا فيها، نفخوا في السيمو باش يكون واحد الكبش. نهار اللي تنوض النوضه غيزيدوهم من العافيه، هما صافي غيطمسوا القضيه. دنيا ما عمرها ما غتجبد، علاش؟ كانت عقاريه صباريه وعارفه شنو تدير، واخا غيجبدوها ما كاينش دليل 100%. حتى الفلوس اللي كانت تتصيفط على سعيده عرفت لما تصيفطوا، ما كانوش كيتصيفطوا بالسميه، عارفه شنو تدير. يعني هي غادي يمكن الشعبيه ديالها طيح وطاحت تمرمدات، انت واحد ما بقى تيحملها، ولكن باش غتشد في الحبس صعيبه حيت ما عندهمش دليل قاطع. فهمتيني؟ ما عندهمش دليل، وهي حتى هي لاحظتي راه ما داخلاش في الشكايه ديال المركز، حيت ما هو عدنان وهذوك العصابه شنو كانوا دايرين؟ كيبغيو يشوفوا شي واحد تصيفطوا لهم الفلوس، يعني هذاك بيزنس، وما دايرش داك الشيء حيت باغي ولا هوايه، لا، هو داير داك الشيء بيزنس، اللي بغى يشوف شي واحد 2 المليون 3 وهي طالعه. هادشي اللي كاين. اما باش تقولي لي هي بريئه، حتى واحد فيهم ما بريء، ولكن السيمو وسكينه كانوا غير حمير، هما مجرمين ولكن حمير تقولبوا، حيت كاين اللي ضرب الضربه صحيحه فلوس صحيحه، وهما داروا ولكن ما شدوش فلوس بزاف، تقولبوا وحسوا بالتقوليبه، وحتى واحد ما عقل عليهم دابا. فهمتيني؟ ما عقلوش عليهم، كلشي جا راسو الاتساع وخلاوهم هما تيتشواو. فهمتيني؟ دابا راه هادشي اللي قلت لك انا شحال هادي، راه قلت لك ما دوزهمش وما دازتهمش. شوف الشده الاولى شنو وقع. الشده الاولى سكينه صيفطت خوتها على الدنيا، قالت ليها اختي راه غادي تقول كلشي قدام المحكمه وغادي تقول حتى الصحافه. الاخرى ناضوا تحركوا، منين تحركوا وخرجوا شنو داروا؟ هاد الدراري اللي في اليوتيوب ما بقاوش يسكتوا. هاد واحد نشر 28 مليون، كتبات عليهم بزاف ديال الجرائم على ديك الفيديو، ناض الصداع، ناضوا التحقيقات، الاخرين تجي طبسوا القضيه ردوهم. دابا شنو اللي واقع؟ الاخرى ملي رجعات بدا الدنيا قطعت عليهم التليفون، الاخرى بدات كتقرب كتجبد كل شيء، كل نهار كيدخلوا فيها ناس جداد، كل نهار تدخلوا سميات جداد. يعني هذه القضيه باقا طويله باقا طويله باقا طويله. واختي الله اعلم واش بصح، واش كذوب، واش كانت باغا تزوجها ليه بصح، الله اعلم. المهم طمعاتها مسكينه،
كاينه شي عام وهي كتحلم بلي غتزوج من داك الشيخ، وهو ما كيرتاح ينزل حتى في بلاصه غير في الفيلا ديال الاخرى. والله اعلم اختي، انا ما عرفتش. هي كانت كتقول لها راه غنزوجك به، واش كتستغلها باش تبقى شادها حداها اللي بغات ديرها فيها وتجيب ليها هذاك الشيء اللي تبغي. والله اعلم اختي، ما هذه ما نقدرش نقول لك. انا تنقول هذاك الشيء اللي شفتو بعيني واللي عرفتو اللي سمعت من الناس اللي ما يكذبوش عليا اللي معاهم. اما واش كانت ناويه تزوجها بصح، هادشي ما نقدرش انا ندخل لها. وها انت كتشوفي دابا القضيه بردات، ما بقى حتى واحد تيهضر عليها، ولكن راه واخا تبرد عام، راه غا تخرج غا سعيده دير غا انترفيو واحد مع شوف تيفي، غيبان لك القضيه عاود جبدات من جديد. القضيه ما عمرها ما غتطمس الا لو وصلوا لواحد الاتفاق مع الناس اللي مشهورين. مازال هذوك اللي ما مشهورينش يقدروا يطمسوا، ولكن مع الناس اللي مشهورين، مع المدير ديال المركز ومع سعيده ومع هادو، خاصهم هما اللي يتفقوا معاهم. الا انسحبوا هادو من الملف غيتطمس، الا ما انسحبوش هادو من الملف ما عمره ما غيتطمس. واخا يجلس عامين، الا خرجوا عند الصحافه غيعاود يرجع الملف للواجهه. فهمتيني دابا؟ يعني هاد القضيه بصح، ولكن راه ما يمكنش غتطمس الا مشاو حتى اتفقوا معاهم. لا لا لا، هادي كذبوا عليك فيها، هادي كذبوا عليك فيها. السكينه والسيمو اللي كانوا كيجيبوا البنات اللي كيخدموا، هادي بحال الشتي بعينيك، هما اللي كانوا كيجيبوا البنات اللي تيخدموا. وكانت العزله وكان كل شيء، وهي بغا سعيت من الضرب الخليجيين باش تزوج مسكينه ديك سكينه، وما جابش الله اياهم يمشيو، ما كيشوفوش حتى في وجهها، هي تمدور بهم. لا، الاخرى ملي كانت تجيب صحابها من الخليج كتبغي تحزهم هنا في المغرب، هما اللي كيمشيو يجيبوا لهم، حيت عارفين بلايصهم. وحتى انا ملي ديك النهار دخلت للمغرب كانت قالت لي هما كاينين تما في مراكش، ملي كنت ديك الساعه دخلت للمغرب.